Que les stories عجبوكم. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien. واش راكم يا العزاز يا الحباب؟ عندي مشكل مع الزبل، يا رب العالمين، يا يما يا يما ندب حناكي. J'espère que راكم ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien. ما نكذبش عليكم، بصح انا مع ال montage et tout هذا وين حنطيب العشاء، ماني حنطيب العشاء خفيف ظريف. شوفوا شعرك كيفاش راهو، شوفوا. المهم انا واش يعني حندير اللوبيا، حندير اللوبيا. Ça fait X temps quand même ما درتهاش، قلت نديرها bien. عندي كاع les ingrédients، en plus قلت نديرها قبل ما يدخل الشتاء، قبل ما يدخل الصيف، parce que رايحين ناكلوهم الصيف. Et puis نديرها vite fait. البصل عندي هذاك الطويل، هذاك اسمو واش يقولوا له؟ ما على بالي واش يقولوا له. قلت لكم donc اللوبيا طيب vite fait 5 دقائق، وندير une petite salade تاع concombre اللي كانت تموت على الخيار، تموت على الخيار، donc ندير لها une petite salade. والخيار شتو يسمى، même لو كان هذا، même لو كان زعما ما تديريش يقعد، يعني يقعد. ودوكا ولا عندها حب للباذنجان، ولا بدات تبكي على الباذنجان. او خيار جبتك وقيلا ما جبتوش الخيار، لقيتو واش ما لقيتش الخيار، لقيتو. شريت واسمو، شريت شوفلور وما لقيتوش، ما رفدتوش مع الخضار. الراس هذا واش هو فيه، واش هو رافد يا ناس؟ قولوا لي واش هو رافد. المهم دوك نبدا نطيب، دوك ندير لكم un live vite fait. Bon، درت quantité صغيرة vu que انا غير انا وليليان هكا باش ناكلو اليوم برك، وغدوه تقعد لها الفطور اليوم العشاء تاعها. Et puis قولي نتوما واش انا ندير بالبصل وبالثوم. شريت قلت لكم هذا البصل هذا لقيتو شوية رخيص، donc شريت هذا والطوماطيش والكمون، واني حنديرها في la cocotte تاعي العجيبة اللي نموت عليها، اللي نموت عليها. لازم نشري une cocotte صغيرة عليها، من بعد تعرفوا عشان لازم نشري une cocotte صغيرة عليها. عشائي المتواضع وجد، عشائي المتواضع ماشي وجد، خلا وجد، كملته، حنغلق عليه واحد 20 minutes خلاص. انا retard البنات على بالي، بصح معليش، غدوه الخميس انتيك نتسناو نغلقها، ما نقدرش نغلقها بيد وحده. بقى لي الخيار نقطعو وخلاص ونحط العشاء. نوري لكم طبلتي المتواضعة. السر في هاد الكوكوطه، في هاد la cocotte هادي، السر فيها c'est que ما تفتحش لو كان ما تخرجش هذاك الهواء، impossible تفتح. Donc دوك نضربو الله. جيت لقيت النار ناقصه، نسيت كنت ناقصه النار. يخا واش نقول لكم، واش نخلي لكم؟ يما يما merci beaucoup على كاع les messages تاعكم، mais سبحان الله وبحمده، قسما بالله العظيم غير كما قال لك اللي يحبوا ربي يحبوه الناس. La force اللي تمدوها لي في les messages، والله العظيم غير نقول 70% هي اللي موقفتني. 70% من les messages تاعكم راهم موقفيني، غير l'amour تاعكم et هذاك الطاقة الايجابيه. والله merci beaucoup، merci beaucoup. خطرات في الحياة على بالكم كيفاش يقولوا، نجوزو بواحد les périodes، تسنى اي بنادم، تسناو اي واحد هكا يعطيكم كلمه. نتوما الله يبارك، même في هذا ال compte هذا الصغير، الله يبارك quand même، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، فيه interaction كثر من ال compte الكبير. هذه زعما باش ما شاء الله، دوك نديرها هنا ما شاء الله. وزعما تعرف باللي صح الناس يحبوك، وصح زعما انا ما ندير لكم والو، ما نجيب لكم والو، يعني مانيش نعطيكم دراهم ولا يعطيكم زعما عفسه هكا ملموسة باينه، mais نتوما واش راكم تمدولي c'est واحد ما بيش كيفاش نفهمكم، mais واحد القوة راني ب100 راجل غير بالهضره و les messages ديالكم. قد ما نشكركم وقليل، قد ما نشكركم وقليل، قد ما نشكركم وقليل، c'est fou. وديروا في بالكم بلي نقرا les messages، mais ما نقدرش ن répondre على كاع الغاشي، الله يبارك، راهم هكا هكا كي défiler و défiler، donc راني ن essayer ن répondre على اللي قدر. Sinon الجبة اللي راني لابستها، راني لابسه هاد الجبة هادي، الا ما خفتش نكتب دار السنجاد. والله ما على بالي، mais je pense que دار السنجاد هايلة البنات، باردة fort، surtout مع رمضان، زي رمضان، surtout مع الصيف et tout، fort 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 fort، j'adore. Voilà، وهذه هاي عندي وقيلا حد 4 سنين ولا. هذه parmi la collection الاولى تاعها je pense. دار السنجاد، دار السنجاد، الا راكي تشوفي قولي لي est-ce que تاعك. والله ما على بالي، mais elle est trop belle وبارده وهايله. ما نخرج بها، يعني كي في الزمن البعيد كنت نكون نخرج هكا en famille، نلبس هكا ونروح للبحار et tout. ليان كانت bébé، ايام جميله. البنات شوفوا، نعطيكم astuce. اللوبيا تاعي ما طابتش، مازال ما طابتش. كاين لوبيا خطرات ما طيبش. انا واش ندير لها باش طيب؟ ندير لها مغرفه حديد اللي تتحك نبلوكيها. هذه astuce عطاتها لي ماما. تعرفوا كيفاش دير طيب لكم اللوبيا؟ ما تقدروش تيماجينيو. ما عنديش بيكربونات، ما نديرها bicarbonate، donc ما لقيتش بيكربونات، درت مغرفه الحديد. دوك نعاود نغلقها وتشوفوا كيفاش طيب، زبدة زبدة زبده. ماما الا حبيتو تعرفوا c'est شوفوا شوفوا هذا، دوك نديروه في des boîtes ونديروهم في congélateur parce que ماناش ناكلوهم كاع. Et puis هذه هي l'astuce تاع اللوبيا. خلاص، ما بقاش بزاف وطيب. زيت الزيتون في الواعر. جماعة الخير، يا ودي ما نسيتكمش، والله ما نسيتكم. قلت غير نغسل الماعن، مازال ما غسلتش الماعن، قلت نجي ندير la story puisque j'ai reçu بزاف بزاف les messages على واش راح نقول لكم. Donc دوك ندير لكم هذا story، نروح نغسل الماعن، حتى نزيد ندير لكم live. وال live سمحوا لي تكوبا parce que خلصتي la connexion et puis درت une puce واحدة اخرى اللي فيها connexion. حكيت لكم قصة حياتي، صح. المهم اللوبيا جات بزاف بزاف بنينه. ليليان بسم الله ما شاء الله كلات deux bols. جات بزاف بزاف بنينه. شنو ما جاتش ثقيله، نحبها تجي شغل كي الشوربه، جات un délice. وكلينا الدلاع وهذاك الياغورت هذاك تاع دانون اللي راني اعشقه، بزاف بزاف بنين. وهذا ما كان. دوك ليليان ما تغسل سنانها، راهي retard، ماما هي راقده. دوكا تغسل سنانها، تحكم بلاصتها و bon طرف روحها تحكم بلاصتها ترقد، وانايا نجي نقصر معاكم، peut-être ولا نشوف واش ندير ولا نشوف فيلم ولا. D'ailleurs نخليكم هنايا une close، قولوا لي كاش série ولا فيلم شباب، film action ولا aventure. الحب و amour والعشق هذا ما c'est pas pour moi. Donc قولوا لي باش نبارطاجيو كيف كيف. Aventure واش معناتها؟ معناتها هذوك اللي زعما يتبحروا، يروحوا للغابه يتبحروا، هاد العفايس. Déjà j'adore هاد les films، ولا زعما الحبس ولا هاد العفايس هادو. Voilà، خليكم هنايا la close، قولوا لي. الحب حنايا كملنا معاه. المهم البارح قلت لكم باللي راني ندير bon ال produit، يعني ندير ال produit تاعي تاع Secret de Nisrine. شوفوا لي les baby hairs اللي راهم ينوضوا، راني ميته بالسعادة يا حبيبتي. ان شاء الله وباذن الله راني حنعاود lancer la production تاع le Secret de Nisrine. انا بلي رقدت عليه، mais راكم على بالكم لا تبدلوا les prix tout tout، يسمى لازم لي دراسة عميقة على هذا le produit. هذه خلينا منه. شعري البنات، على بالكم باللي ب stress والزعاف وهادي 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 كان يطيح لي بزاف، يطيح بزاف. دايوغ كاش نهار نوريكم واحد la vidéo choc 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 اللي مخبيتها لكم، شعري كيفاش دار طاح. المهم شوفوا، راني نجي واحد le produit. هاد le produit هذا c'est un produit parmi les produits، les petits produits اللي زعما انسانه هكا متواضعة كسرت راسها وخرجاتو. C'est un produit البنات اللي عندها la chute des cheveux ديرو وتدعي لي بالخير. شعري كنت كي نمشطو هاك كوبا كوبا في المشطه كوبا، كي نقول لكم كوبا كوبا. ملي وليت نخدم ولا نستعمل هاد le produit، راني نقول لكم غير تكذبوا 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 باللي شعري ما ولاش يطيح. ولا تشوفوا هكا كيفاش ينقص ينقص ينقص. دوكا كي مشط شعري تلقاي شعره زوج. C'est un produit miraculeux miraculeux miracle miracle، vraiment produit سحري بزاف. Le produit هذا la marque ولا le produit اسمه ميري بيو. ميري بيو c'est une fille اللي الله يبارك عليها ما شاء الله عليها، كسرت راسها كما قلت لكم، خرجت le meilleur اللي عندها البنات. C'est un produit اللي فيه toner وفيه le masque. ديريه لبنتك في عمرها عامين 3 سنين، راكي ترضعي، راكي enceinte، ça change rien، ما حيصرى لك والو. يعني c'est un produit 100% bio bio 100% bio. شعرك ما يطيح، شعرك c'est bon شغل يولي ما يطيحش كاع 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 كاع، و il est efficace. ال résultat وقتاش تشوفوه؟ واش تقدروا تشوفوها؟ قولوا لي. هي قالت لي بلي 2 semaines، بصح انا ما امنتش، ما نكذبش عليكم، حتى سييتو صافي quand même. بعثتوا لي، صافي عندها وقيلا 2 semaines قبل ما يبيراطيو لي ال compte، قبل ما يروح لي ال compte. À partir de la deuxième semaine وليت نشوف المشطه كانت تتعمر، بدات بالعقل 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 حتى خلاص ما كاش. البنات fort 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 fort. Alors كاين toner غادي ديروه كل يوم في شعركم، ما يزيدش شعر البنات، même شعرها مزيد ما يزيد، كيما قلت لكم ما يزيد لكم الشعر. ديروه كل يوم كل يوم باش يعني تشوفوا ال résultat، ماشي ديريه خطره ومن بعد تقولي نزيد ما شعري يطيح. لازم تداومي عليه. وهذا le masque هذا ديريه 3 fois par semaine، ديريه وتغسلي شعرك، ديريه وتغسلي شعرك. صدقيني غير راكي ما راكيش حتامني. Le produit يدير 200 الف، التوصيل لكامل الجزائر باطل باطل، et puis توصيل vite fait bien fait. تقدروا تكومونديو dès maintenant. نخلي لكم هنايا le compte انستغرام ديالها. Et puis لي سياتو تقول لي وتدعي لي بالخير بالخير بالخير. D'ailleurs دوكا انا قبل ما نرقد دوك ندير le toner، وغدوه ان شاء الله في الخميس ندير الله الله الماسك في شعري ونغسل شعري. نديرو الصباح قبل ما نروح نجيب ليليان، je pense قبل ما نروح نجيب ليليان نجي نضربها برقده ونروح نعاود نرجع ليليان وندوش على بالطبع. المهم نخلي لكم هنايا le compte انستغرام تاعها وين تقدروا تكومونديو. Vraiment merci beaucoup مريم. Voilà, donc كاين des artisans يعطيهم الصحة والله العظيم، يديروا des produits dignes de marques internationales. والله غير ما شاء الله ما شاء الله، je suis fière بولاد بلادي وبنات بلادي عمري. تقدري تفتحي لي؟ ليليان اي شي 8، 4 عليك و4 عليا. لا لا، 8 ليا، 0 ليك. لا لا جماعة، شحال بنين، وال problème c'est que ما تلقاوش partout، بزاف بنين. تقاسموا انا وياك هذه. أه؟ شكون كاين اللي هكا كاين المخيره فيكم اللي تقول لي بلي نبلوكيها كاع. نديرو هاد العفسه. يلا هيا نروحو نكملو ناكلو وبروسي سنانك تجري. ليليان اسمع هكا ليا اختك انت وحدك. اه. كيفاه؟ علاه ماما يسمى ماشي بنادم.